السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائنا التلاميذ عزيزاتنا التلميذات في هذا الفيديو الجديد من فيديوهات قناة الدعم اليسير. في هذا الفيديو سوف نحاول إنجاز الصفحة 158 من كتاب الفرنسية المستوى الخامس ابتدائي. عنوان هذه الصفحة يتعلق ب La famille de sens، هو درس من دروس ليكسيك، وهو أحد دروس الوحدة الخامسة. إذن على بركة الله نبدأ. La famille de sens. Premièrement, j'observe et je découvre. هنايا عطاونا واحد النص غادي نقراوه. Dans mon quartier, il n'y a pas d'espace vert. Seuls quelques arbres sont plantés sur les trottoirs. Les habitants installent des pots sur les balcons des immeubles et chaque appartement possède ses fleurs et ses plantes. Les maisons avec jardin sont devenues rares. La première question: quels sont les noms des habitations citées dans le texte؟ هنا طلبوا منا نعطيو الأسماء ديال السكنة ولا المساكن اللي عطانا هنايا مذكورة في النص. من قرأنا النص في la deuxième phrase ou bien la troisième: les habitants installent des pots sur les balcons des immeubles et chaque appartement. Donc هنايا les noms ديال les habitations هو des immeubles et l'appartement. هنا الجواب بينا نكتبو les immeubles et l'appartement. أتمنى يكون واضح. La deuxième question طلبوا منا quelles sont les plantes nommées dans le texte؟ يعني قالوا لنا نذكروا النباتات مذكورة في النص. النباتات اللي مذكورة نجيو la suite: possède ses fleurs et ses plantes. Les maisons avec des jardins sont devenues rares. إذا النباتات مذكورين هنايا. La deuxième phrase مذكورين les arbres. Donc les arbres، les arbres. والآخرين والكلمة الأخرى هي les fleurs. les fleurs. واضح؟ La troisième question: quels sont les noms qui ont le même sens que؟ هنا قالوا لنا نعطيو الأسماء الكلمات اللي عندها نفس المعنى مع هذه الكلمات. الكلمة الأولى habitation، السكن أو السكنة أو المسكن. plant هما النبات. إذن أشنو هما الكلمات اللي عندهم نفس المعنى مع habitation في لو تكست؟ كيف ما قلنا هما les immeubles. هي immeuble كنقولو immeuble. الكلمات هي immeuble immeuble. في لو تكست عندنا قلنا appartement. appartement. c'est clair؟ الكلمة اللي عندها لو ميم سونس مع بلانت نبتة أو نباتات هي كيف ما قلنا arbre ou fleurs. les fleurs et les arbres. Le sens S. La question suivante: que forment ces mots؟ كناش يكونوا لنا هاد الكلمات هما la famille de sens. Ces mots forment ces mots. Donc هنا ces mots. الجواب هو ces mots forment ce qu'on appelle la famille
la famille de sens. C'est clair? Donc, je passe à la deuxième question. La deuxième question, je donne des mots qui forment une famille de sens. كيف ما تلاحظوا طلبوا منا قالوا لنا نعطيو كلمات اللي عندها تكون مع لو مو اتيكيت هنايا كولور عندها ان ميم سونس. دونك لا بروميير اتيكي لو بروميير مو هو كولور. لا كولور انا عندنا اش بينا نديرو غادي نعطيو بعض اسماء ديال الالوان. نذكروا الوان مثلا لو بلو عنده لو ميم سونس. الا قلنا بلو لون ازرق بحال قلنا هو لون. نذكروا مثلا روج ده هو. نزيدو مثلا جون كاع لي كولور روز بلو نوار بلان. لو دوزيام مو هو فلور الورود. لا فلور الوردة اش ممكن نقولو شي انواع ديال الورود مثلا نذكرو بحال غوز. نذكرو مثلا توليب هو نوع من الأزهار ولا الورود. هنايا لي زابيتاسيون ممكن نذكرو مثلا لي ميزون هي مسكن. مثلا ابارتمون شقة مثلا ايموبل عمارة إذن جميع هذه الكلمات فهي تكون لنا une famille de sens. La deuxième question, je chasse l'intrus. هنايا عطاونا واحد لا ليست دو ليست. لا بروميير ليست لا دوزيام وتعطيونا فيها كلمات كي فورم une famille de sens وتعطيونا واحد الكلمة دخيلة. l'intru هو كلمة دخيلة على مجموعة من الكلمات اللي عندهم le même sens. rossignol chat moineux merle. إذا هنايا شكون هو اللي داخل هاد rossignol وهنايا chat moineux merle. هادو دي زوازو ولكن لو chat ماشي ان وازو ماشي طير. إذا لو مو intru هنا في لا بروميير ليست هو لو مو chat. je le barre. Deuxième liste, fleurs, habits, mouches, moustiques. هنا يعطونا حشرات بعض الحشرات وحيوانات وعطونا لابي نحلة. الموش هو الذبابة. موستيك حشرة نوع من الحشرات. إذن حشرات ولكن عطونا معهم فلور وردة. إذن لو مو انترو باين بأنه هو فلور. إذن je barre fleur. إذن quatrième question, je m'entraîne. فيها deux questions. La première, je classe les mots suivants par famille de sens. إذن عطونا هنا واحد لا ليست ديال دي مو وعطونا هنا واحد طابلو وطلبوا منا قال لنا هاد الطابلو مقسم إلى 3 الأعمدة. فلور الورود، سنتيمون إحساس أو أحاسيس، فخوي هي فواكه. وعطونا هاد الكلمات وقالوا لنا نرتبوهم على حساب الانتماء ديالهم واش إلى الورود ولا الأحاسيس ولا الفواكه. إذن عندنا هنايا بوم. تنعرفو بوم هي التفاحة. إذن فين بينا كلاسيهاش فلور ولا سنتيمون ولا فخوي. دونك التفاحة هي فخوي غادي نحطوها في هاد لا كولون بوم. الكلمة الثانية غوز. لا غوز هنايا غوز هي وردة دونك غادي نحطوها هنايا. heureux هو الفرحة فرحان. إذن سي ان سونتيمون heureux هنايا. triste حزين إحساس triste. orange برتقالة أورانج أو ليمونة أورانج فاكهة. joyeux إحساس فرحان joyeux. tulip كيف ما قلنا
فهي وردة توليب. بواغ، بواغ هي فاكهة بواغ. جاي فرحانة أو فرحان، فرحانة هنا سي ان نو فيمينا بويسك il y a eux. باكغيت، باكغيت هي باش تكون، فهي نوع من الورود وزهر. با ك عيت. إذا واضح. نمروا للسؤال الموالي. جو غولي شاك ليست او مو اتيكيت. هنايا عطاونا واحد كلمات هي كلمات تنتمي الى نفس لا فامي دو سونس، وعطاونا اشن لو مو اتيكيت، إذا نطلبوا منا نربطوها بسهم. اذا البروميير ليست بيجون، سيغون، كوربو، هادو هما سو سون دي زوازو طيور. بيجون حمامة، سيغون القلاق، كوربو الغراب، فهي دي زوازو. اذا لو مو اتيكيت المناسب لها هو وازو. غادي ندير هكا. دوزيام ليست اسبان، ايطالي، بلجيك، هادو دول. اذا لو مو اتيكيت هو بي. اذا بنا نغوليوها مع هادي. اي ديرنيير فيست، شوميز، بونطالون. لو مو اتيكيت هو ابيتا، ملابس او لباس. نغوليوها مع ابيت، ابي عفوا. Donc, je forme. Cinquième question. Je m'évalue. Je forme des familles de sens avec les mots suivants. Je recopie le mot étiquette au début de chaque famille. هنا عطاونا ليست، دي ليست، 3 ليست، وقالوا لنا نكونوا منهم، نركبوا منهم واحد لا فامي دو سونس، يعني كلمات لها نفس المعنى. وصلت كلمة هنايا عطاونا فاليز، وطلبوا منا قال لنا نكتبوا لو مو ايتيكيت، يعني لاش تنتميو أسرة الكلمة، ومن بعد نحطوا الكلمات اللي تنتمي لهاد الأسرة. إذا فاليز، ساك، باني، باجاج. إذا لو مو ايتيكيت باين هو باجاج، دي باجاج. هنا فين تنهزو، فين تنحملو الباجاج، هما اللي كاينين هما لا فاليز. إذا لي مو لي فورم لو سونس لو ميم سونس هما فاليز و ساك، تا هو تناخدو فيه الباجاج، و باني تا هي تنستعملوها لحمل الباجاج. دوزيام ليست موتون، شيفر، شوفال، انيمال. اذا هذه تنعرفوا بانهما حيوانات. اذا لو مو اتيكيت هنايا هو بيان سور انيمال، انيمال. ونديرو هاد الكلمات نحطوهم بالترتيب، هنا دو بوين، يعني أسرة كلمات انيمال أو الكلمات التي تكون هذه الأسرة. غادي نكتبو كلهم موتون، وعندنا شيفر، شيفر، هنا شوفال، cheval. La troisième liste, haricots, carottes, navets, légumes. Donc le mot étiquette هنا هو هادو كلهم خضروات، légumes. إذن خضرة، légumes، légumes. وبيان سور نحطو هاد الكلمات الأخرين، لاريكو هي اللوبيا، كاروت الجزر. Troisième mot, navet, هي اللفت. J'espère que c'est clair. La deuxième question, je trouve le mot étiquette qui correspond à chaque liste. هنا عطونا 3 listes دي مو، وقالنا حنا نجبدو لو مو étiquette، يعني هاد الكلمات تنتمي إلى أسرة الكلمة شنو هي باش تنتميو كاملين. إذا لا بروميير ليست عندنا كوليي، باغ، براسلي. كوليي عقد، الباك الخاتم، براسلي هو البراسلي. إذا هاد الكلمات فهي تنتمي إلى سون توس دي بيجو. دونك لو مو إتيكيت هو دي بيجو. سي كلير. دوزيام ليست مالي، نيجيريا، تونيزي. هادو بيان سور معروفين، هادو بلدان. إذا لو مو إتيكيت هما سون دي pays. Troisième liste,
olivier, oranger, pommier. هادو bien sûr أشجار. olivier شجرة الزيتون، oranger شجرة البرتقال أو الليمون، pommier شجرة التفاح. إذن le mot étiquette هنايا هو bien sûr ce sont des arbres. إلى هنا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، نتمنى أن يكون واضحا لكم، وإلى فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.